اللهم بلغنا رمضان. اللهم بلغنا رمضان. اللهم بلغنا رمضان ووفقنا فيه للصيام والقيام، واجعلنا فيه من عتقائك من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بلغنا رمضان. اللهم بلغنا رمضان. اللهم بلغنا رمضان ووفقنا فيه للصيام والقيام، واجعلنا فيه من عتقائك من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بلغنا رمضان. اللهم بلغنا رمضان. اللهم بلغنا رمضان ووفقنا فيه للصيام والقيام، واجعلنا فيه من عتقائك من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بلغنا رمضان. اللهم بلغنا رمضان. اللهم بلغنا رمضان ووفقنا فيه للصيام والقيام، واجعلنا فيه من عتقائك من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بلغنا رمضان. اللهم بلغنا رمضان. اللهم بلغنا رمضان ووفقنا فيه للصيام والقيام، واجعلنا فيه من عتقائك من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بلغنا رمضان. اللهم بلغنا رمضان. اللهم بلغنا رمضان ووفقنا فيه للصيام والقيام، واجعلنا فيه من عتقائك من النار برحمتك يا أرحم الراحمين.
اللهم بلغنا رمضان. اللهم بلغنا رمضان. اللهم بلغنا رمضان ووفقنا فيه للصيام والقيام، واجعلنا فيه من عتقائك من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بلغنا رمضان. اللهم بلغنا رمضان. اللهم بلغنا رمضان ووفقنا فيه للصيام والقيام، واجعلنا فيه من عتقائك من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بلغنا رمضان. اللهم بلغنا رمضان. اللهم بلغنا رمضان ووفقنا فيه للصيام والقيام، واجعلنا فيه من عتقائك من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بلغنا رمضان. اللهم بلغنا رمضان. اللهم بلغنا رمضان ووفقنا فيه للصيام والقيام، واجعلنا فيه من عتقائك من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بلغنا رمضان. اللهم بلغنا رمضان. اللهم بلغنا رمضان ووفقنا فيه للصيام والقيام، واجعلنا فيه من عتقائك من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بلغنا رمضان. اللهم بلغنا رمضان. اللهم بلغنا رمضان ووفقنا فيه للصيام والقيام، واجعلنا فيه من عتقائك من النار برحمتك يا أرحم الراحمين.